14 سنة شنشطة وتعتير وقصف وقتل ودمار ونزوح، والحمد لله رب العالمين ما عم نلحق بشريات وشغلات عم تخلينا نقول الحمد لله انه تشنشطنا 14 سنة لانه بلشنا نرتاح. طبعا بحالة استثنائية الخطوط الجوية السورية جهزت طائرة، طبعا هي لنقل الركاب لأنه ما في طائرة إسعافية، بجهود استمرت 7 أيام لنقل امرأة مسنة عم تعاني من مشاكل صحية. تم نقلها من مطار الشارقة إلى مطار دمشق الدولي. طبعا ولا اهتمام إدارة الخطوط الجوية السورية بهي الحالة. طبعا كان باستقبالها مدير الخطوط السورية بالإضافة لعدة شخصيات. طبعا برسالة من الإدارة السورية لكل السوريين على أنه أنت أهم الأولويات فوق أي أرض كنت أو تحت أي وتحت أي سماء. طبعا ما عم نلحق بشريات، ما عم نلحق شغلات حلوة عم تصير معنا، والحمد لله رب العالمين. وبالفعل 14 سنة ونحن عم نصيح ارفع راسك فوق انت سوري حر، والحمد لله رب العالمين انه انا سوري حر.